تركيا زادت قوتها، إنها تعيد بناء الدولة العثمانية بل وتهدد أوروبا فلنوقفها. إيران دولة خرافية. تابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صلاح الدين مرعشلي من قناة ربيع وطن. في البداية، إذا كنت مهتم بمواضيع تحرير الإنسان العربي خاصة والمسلمين عموما من الظلم والاستبداد والتخلف والقهر الذي كبله به المجرمون المغتصبون للعروش العملاء الأجراء، فأنت لازم تشترك معنا في القناة وتفعل زر الجرس حتى تصلك كل الإشعارات بحلقاتنا الجديدة، وتشاركها مع الأصدقاء المهتمين بهالمواضيع. وإلى حلقتنا لمتابعة مواضيع الليلة. خليكم معنا بعد الفاصل. تركيا زادت قوتها، إنها تعيد بناء الدولة العثمانية بل وتهدد أوروبا فلنوقفها بالتدخل. هل ستوقفونها من خلال حزب الشعب الجمهوري للأستاذ إبراهيم قراغول؟ قال جنرال روسي متقاعد يدعى ليونيد إيفاشوف أن بلاده تتابع بقلق سياسات تركيا في شبه جزيرة القرم وأذربيجان والجمهوريات التركية في وسط آسيا، مضيفا أن تركيا تتقدم نحو تنفيذ المشروع الطوراني الكبير بكل صراحة، ونحن في روسيا نتابع هذا الأمر. أما روسيا فستصبح دولة تابعة بمرور الوقت. هذا قلق مشترك داخل جناح الصقور في روسيا. أما أمريكا وأوروبا فتقولان: لقد كبرت تركيا كثيرا وصارت تهدد أوروبا وتبتعد عن المحور الأطلسي وسيطرتنا. إنها تقيم قوة مركزية جديدة وتشكل منطقتها الخاصة وترفع مستوى فعالياتها في القوقاز وليبيا والبحر الأحمر والخليج العربي ووسط أفريقيا وآسيا الوسطى، لتضييق الخناق على المساحات الاستعمارية للغرب. تركيا تعدت بناء الدولة العثمانية، علينا التدخل لإيقافها. إنهم لا يكتفون بذلك وحسب، بل يتدخلون في شؤون دول الاتحاد الأوروبي، فرنسا والنمسا، بل وحتى ألمانيا، ويقارنون بين قوتهم وقوة الاتحاد الأوروبي في البحر المتوسط. ولقد تخطى ثقل تركيا السياسي كامل ثقل الاتحاد الأوروبي، ففي الوقت الذي ينغلقون على أنفسهم فإن تركيا تتفتح على العالم بكل قوتها. لقد كانت تركيا دولة جبهة بالنسبة للولايات المتحدة، لكنها اليوم تتحرك وفق حساباتها الخاصة وليس مصالح واشنطن، إذ تعلن الحرب على الوصاية الأمريكية في الداخل والخارج. كما كانت تركيا في الماضي تركض بين الجبهات لتحقيق مصالح الغرب، لكنها الآن أضحت تمثل تهديدا بالنسبة له. لذلك يقولون: علينا أن نتدخل لنوقف تركيا. إن إسرائيل والإمارات والسعودية والبحرين والدول التابعة لهم تقول تركيا تعيد بناء الدولة العثمانية وتظهر على الساحة في صورة قوة جديدة، وإن عجزنا عن إيقاف هذه القوة فإنها ستخضع المنطقة بالكامل لسيطرتها. كما تقول هذه الدول: إذن فلنقيم جبهة معادية لتركيا لنواجهها في كل مكان.
وهو المحور الذي يقيمونه ويتعاونون مع كل تيار وتنظيم إرهابي معاد لتركيا في كل مكان في المنطقة في صورة عداوات لا تخطر على بال أحد. هل تهدد تركيا كذلك الصين وإيران؟ تشعر إيران بالقلق جراء صعود تركيا لأنها ما تزال تحمل داخلها الحلم الإمبريالي الفارسي، إذ تحول الثورة إلى مشروع تأسيس الإمبراطورية الفارسية، لكنها تواجه الحواجز التركية في كل مكان في القوقاز والشرق الأوسط وآسيا الوسطى. لذلك فإنها تتعاون خلسة مع كل دولة وقوة تسعى لإيقاف صعود تركيا. وهناك بعض المصادر التي تقول إنه لو استمر الوضع على هذا النحو فإن الصين ربما تعتبر تركيا على المديين المتوسط والطويل تهديدا يحدق بحساباتها الجيوسياسية وأهدافها في جنوب آسيا وآسيا الوسطى، بل وحتى ما تقوم به في وسط أفريقيا، وتدعي أن تركيا ربما تتحول إلى قوة تحد من تقدم الصين في آسيا الوسطى. إنها تتخذ النصر في أوكرانيا وقرباغ مثالا، وتظن أن بإمكانها بهذه الطريقة تحرير المناطق الواقعة تحت الاحتلال الروسي. وهناك العديد من الدول التي تعاني من المشاكل كأوكرانيا تتخذ تركيا نموذجا في محاولة منها لإيجاد طريق للصعود والنجاة بنفسها. حزب الشعب الجمهوري: أنتم تدخلوا من الخارج ونحن سنوجه ضرباتنا من الداخل. وماذا يقول حزب الشعب الجمهوري وشركائه؟ إن حزب الشعب الجمهوري يتخذ مواقف حينا لصالح الولايات المتحدة، وحينا لصالح الاتحاد الأوروبي، وحينا لصالح فرنسا، وحينا لصالح روسيا، وحينا لصالح إيران، وحينا لصالح الإمارات، بل إنه أحيانا يعمل لصالح منظمات إرهابية كBBK والجبهة الثورية الشيوعية، كما أنه لم يقف إلى جانب تركيا أبدا في ليبيا أو سوريا أو قرباغ أو صراعها ضد PKK أو خلال الضغوط التي مارستها الولايات المتحدة الأمريكية وتهديدات الاتحاد الأوروبي وتصفية الحسابات مع ماكرون وبلاده في المتوسط. ولقد آثر الحزب كل هذه الدول والتنظيمات على تركيا ودافع عنهم وهاجم تركيا من خلالهم، بل إنه مؤخرا صوت بالسلب على السماح للقوات المسلحة التركية بدخول ليبيا ليقف إلى جانب ذلك الإرهابي المدعو حفتر. إن الذي يفعله حزب يقول للرئيس الأمريكي الجديد بايدن تدخل في تركيا وشركائه ليس من قبيل السياسة الداخلية، بل إنه تنفيذ لخطوات محاولات التدخل الدولي داخل تركيا. لقد تحولت الإسلامفوبيا التي خطط لها الغرب من أجل الحرب على الإسلام مجددا إلى هدف سياسي بالنسبة لحزب الشعب الجمهوري الذي بدأ يستخدم بشكل مؤثر هذا الأمر من خلال أجندة دولية جديدة. وهذا هو سبب تفعيل بلدية اسطنبول الكبرى فعالية قراءة القرآن باللغة التركية، ودعوة بلدية إزمير الكبرى رسامي الكاريكاتير الذين يشجعون على الإسلام فوبيا. وقريبا سنرى لدى حزب الشعب الجمهوري جميع فعاليات الإسلام فوبيا التي يمارسها ماكرون في فرنسا، فالحزب أصبح قاعدة لمثل هذه الفعاليات وسيقدمون على خطوات في غاية الخطورة. إن جميعهم يقولون في نفس واحد: علينا إسقاط
أردوغان وإيقافه، لأننا لو أسقطناه سنوقف تركيا، ولا يمكن فعل هذا بوجوده، فهذه هي الطريقة الوحيدة. فالجبهة الإقليمية التي مركزها إسرائيل تتعاون مع أمريكا وأوروبا للهجوم على تركيا من الخارج، أما حزب الشعب الجمهوري وشركائه فيهاجمون من الداخل. إن كل هذه الأكاذيب والنظريات والافتراءات والأجندات إنما هي نتاج لعمل ممنهج معد في الخارج أسند إليهم بتعليمات خاصة. فإذا جمعوا المعارضة المحافظة تحت سقف واحد مع حزب الشعب الجمهوري العلماني، وجمعوا الحزب الجيد جنبا إلى جنب مع حزب الشعوب الديمقراطي، فهذا يعني أنهم هم الذين أطلقوا الهجمات في الداخل وأسندوا إلى هؤلاء ملفات الكذب. فهذا واضح وجلي. ليس هناك قضية تخص تركيا تعتبر قضية سياسية داخلية، لذلك فإننا نواجه في الداخل والخارج أولئك الذين جعلوا من المعارضة جبهة تدخل. على أمريكا وأوروبا أن تعلم أننا نفعل هذا جميعا وسنواصل فعله. إن تركيا تدعم إرثها التاريخي والجغرافي، فهذا توجه لا يمكن إيقافه. إن تركيا تكشف عن عيوب الغرب وملفاته العفنة وثقافته وتاريخه الاستعماري الدامي، فنظام العالم الغربي هو نظام استعماري استمر 5 قرون وانتهى. لذلك فهم يكرهون ما يحدث، وتركيا لا ترى هذا الأمر على أنه فقط صعود دولة وأمة، بل تراه على أنه دعوة عادلة لنظام دولي سيعاد تأسيسه من جديد، وتسعى لتخبر الجميع بأنه لن تركع أو تسمح لأحد أن يعتبرها بديلا لأحد. تركيا هي اسم الدعوة المرسلة لكل الشعوب والدول. لقد أطلقت تركيا دعوة لكل الشعوب التي تكافح منذ قرون ساعية للتخلص من الأنظمة الاستعمارية العتيقة، فتتحول بنفسها إلى دعوة من أجل الأغلبية الكاسحة لشعوب العالم. فهي تريد عالما أكثر اتزانا وشرفا، وتتحدث من خلال ضمير مشترك للإنسانية، بينما تعلي الكثير من الدول صوتها اعتراضا على أسر مصير العالم. إن تركيا تبني نفسها وتتصرف بحذر وتستعد في مواجهة تبدل موازين القوى المتسارع بشكل استثنائي في زمن جائحة كورونا، كما أنها تقرأ أكثر العناصر والخطابات حيوية في العالم الجديد في مواجهة الغرب العتيق لتتخذ مواقفها وفقا لذلك، لأن هذه هي التعليمات الصادرة لجبهة عديمة المقدسات. ستزيد هجمات حزب الشعب الجمهوري وشركائه وتلك الجبهة الداخلية حتى عام 2023، فهذه هي تعليمات هذا المخطط المسند إليهم. فهذه الجبهة الداخلية أسست دون أن يكون لها أي مقدسات، بعدما ترك كل واحد منهم هويته السياسية. إنهم يحاربون تركيا بكل قوتهم، فهذا ما سيستمر، وإنه ليس عملا سياسيا بل نقل لكفاح مستمر في الأناضول وما حوله منذ 1000 عام إلى القرن 21. فلا يحاول أحد نقل الحملات الصليبية إلى الأناضول. وبغض النظر عن الجبهات الداخلية التي سيقيمونها بالداخل والخارج، فإن محور تركيا يخوض كفاحا استثنائيا وسيواصل ذلك، فلا يمكن السماح لأحد بنقل الحملات الصليبية إلى الأناضول.
لن نسمح لأي أحد أو قوة أو تحالف أو مفهوم أو هوية سياسية أو هدف لنقل الحملات الصليبية إلى الأناضول. مجددا، فلو خسرنا سنخسر الوطن بالكامل، وكذلك هذا القرن، إذ أن مجرى التاريخ وتغير العالم يخبرنا بأننا لن نخسر. هذا هو الوضع في تركيا، وهي الحال في تركيا، والحرب الداخلية اللي عم تشن القوى الداخلية العميلة والعلمانية في الداخل التركي هي أقوى وأصعب من الهجمات التي تواجهها تركيا من الخارج. دائما عدو الداخل يخيف ويأذي ويضر أكثر من عدو الخارج. وقبل الختام، إيران دولة خرافية تستمد قوتها من الحقد على أهل السنة أينما وجدوا. هي ليست بالقوة التي يدعون، إنما نحن الضعفاء. رعتها الولايات المتحدة الأمريكية كبعبع لإخافة العرب وجعلهم يهرولون إليها طائعين من أجل دفع أتاوي الحماية وشراء السلاح. علاقة إيران بأمريكا كعلاقة أزعر الحارة بالمخفر. هو في حقيقة الأمر ضعيف، ولكنه يخيف الجميع بقذارته ورزقة المخفر من رشاوي وأتاوي تقع على مدى تماديه على جيرانه. فهل تعتقدون أن تستغني أمريكا عن أزعر الشرق الأوسط الذي بسببه تجني المليارات؟ لن تتخلى الولايات المتحدة عن إيران حتى تجد البديل القذر، فإن فعلتها الولايات المتحدة وقصت أزرع الأخطبوط الإيراني، فهذا يعني بالضرورة وجود بديل لإيران في منطقة الخليج ليلعب دور الأزعر الذي يخيف العرب الضعفاء، ولكي يبقى أصحاب الجلالة والسمو والرفعة في أحضان أمريكا يرتعدون خوفا على سلطانهم الوهمي، ليدفعوا من دم وقود شعوبهم الجزية للأمريكان والغرب عموما، ليربتوا على ظهورهم. اطمئنوا فإنكم على الكرسي باقون، وتستمر المأساة. ولذلك ثقوا تماما، أمريكا إذا بتهاجم إسرائيل بتهاجم إيران. إيران بالنسبة لأمريكا وللغرب أهم من إسرائيل، لأنه إسرائيل على المدى الطويل إلى زوال، ما بنشرح تفاصيل هلأ بس رؤوس أقلام. إيران أهم لأمريكا والغرب من إسرائيل. إيران هي على مدى التاريخ اللي كان يستفيد منه الغرب ويحمي حاله، ابتداء من الحروب الصليبية اللي ساعدت فيها الدولة العبيدية الصليبيين لاحتلال القدس، مرورا إلى ابن العلقمي الذي كان السبب في انهيار الخلافة العباسية، إلى الصفويين الذين حموا أوروبا من التحرير العثماني. عندما كان السلطان العثماني يحاصر فيينا، طلبت القوى الصليبية من الصفويين مهاجمة الخطوط الخلفية للدولة العثمانية، مما اضطر السلطان العثماني إلى العودة ومحاربة الصفويين، وباعتراف ملوك النمسا بأنه لولا الصفويين لكانت أوروبا مسلمة، وانتهاء بصلاح الدين اللي ما حرر القدس إلا بعد حرب 20 سنة مع الدولة العبيدية لقضى عليها، وبعدين معركة وحدة حرر القدس وهي معركة حطين. مما نرجع نعيد التاريخ، تاريخ الصفويين أبشع وأوسخ من أنه يذكر، لا إن أومة ولا إن صحوة ولا إن تحرير، إلا إذا قضينا على الدولة الفارسية الصفوية الشيعية. غير هيك لا تصدقوا إنه أمريكا بدها تحارب إيران أو بدها تنهي إيران. بالعكس، مثل ما قلنا ما في بديل لإيران، ولا رح يجدوا بديل لإيران غير إيران. أكتفي بهذا القدر لهذه الحلقة. بتمنى ما يكون نسيتوا الاشتراك والمشاركة مع الأصدقاء وتفعيل زر التنبيهات مشان تصلكم كل الإشعارات بحلقاتنا الجديدة. وإلى اللقاء في حلقات قادمة. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.